وتدير فيديو قول فيه شكرا لجمعية الالياسيف اللي عطاتني 5000 درهم باش نمشي نتعالج بها. صافي، انا ندير فيديو. قال لي واحد البوليسي، قال لي راه عندك السا ديال ال recherche. راه انا داكشي اللي غندير، راه غدا غندير بلاصتي، غادي للمطار، غنخلي البوليسي يسبقوني تم وغنمشي للعروبيه وقول لي باش يجبدوني. دابا ربي ما صيفطتي لي دابا ما صيفط لي مليون، والله نقيدك في الحبس. دير شي بالله. محامي، دير شي محامي ديال حقوق الحيوان. انا نغير انا امك حقوق الحيوان كي داير، بلوكيتك من التيك توك، انا ما نبقاش نهضر معاك، تتسبي الوالدة ديالي، انا غادي نمشي يا بحالي انا. الوالدة غير عييتك بالمشاكل فنيتك، شحال من cauchemar داز عليا، غير انت هي اللي لقيتك ماما. اسمعني. مامو عينيا، انت اللي جيتيني كنكر. واش كانت كتوحم على كنكر؟ نضحك معاك والله. أنا تعزيز عليا الشباب، والله تعزيز عليا. نصيفطك دابا، عرفتي شحال نصيفطك؟ نصيفطك مليون، مليون نصيفطك. هذا مع ياسين يصيفط لي دابا في السيارة. غنهضر باش مع الالياسيف دابا، دوي مع الالياسيف الجمعيه، غيولي يدعم سيدنا ان شاء الله. دابا شنو غادي يصيفط لي الفلوس؟ سيدنا. الله ينصرو، الله يخليه لنا. الله يحفظوا لينا والجمعية ديال الياسيف، حيت عمر شي واحد ما دار جمعية ما كيدعمها من مالو الخاص. اذا راه الجمعية غادا مزيانه. الشاب العربي ندعمك. دابا انا عطيني رزقي، باغي نمشي راه ما للطبيب، عطيني كيتسماش رزقي. رزقك، راه كيتسمى دعم. واش تصور لي فيديو تقول شكرا ليونيسيف ونصيفط لك دابا 5000 درهم، حتى من الناس. يلا دير دابا فيديو. قدام الناس. اسمع، غدير هكا، اسمع الادب، اسمع، غدير هكا، يدك هما فين فوق ركابيك، وغتقول شكرا لجمعية الالياسيف اللي عاونتني ب 5000 درهم باش نمشي عند الطبيب، وهاد الجمعية اللي كتكون من شخص واحد اللي هو الياس المالكي، شكرا ليها بزاف. عاود. عاود لي، ما بقيتش عاقل، ايه عاود لي. انا ما بقيتش عاقل، ما بقيتش عاقل، انا عاقل. شكرا لجمعية الإليا سيف، الإليا سيف. أنا دابا شكرا لجمعية الإليا سيف اللي عطاتني 5000 درهم باش نمشي عند الطبيب، وشكرا لكم والله يحفظكم. والرئيس ديال الجمعية الياس المالكي شكرا ليه بزاف. دير لي فيديو، ما تقولش دير لي فيديو حتى هي، احد الرئيس هو الياس. دير فيديو غتوصلك 5000 درهم. يلا دابا 5000 درهم عندك. خصني نعاود ناكد عليه.